اخي، يعني تعلم انه من تشوف فيديو مو الا يجيب مشاهدات او يجيب لايكات او يجيب السوالف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شو زين؟ وياكم ابراهيم علي خفاجي، واليوم فيفو ما ضايج، اليوم فيفو ما ضايج، اليوم فيفو فرحان. ها صدق ابشركم اني اشتريت مرسيدس، الحمد والشكر. سويتش وينه؟ سويتش وينه؟ لا، نسينا بالقسم. يلا عوفه عادي، نطلع اليوم باللامبورجيني. لا، باللامبورجيني طابقه هنا، عايف السويتش مالته بداخلها. مو تصرف بنزين؟ لا، ما تصرف، بس انا اقول لك الطخ بالطسات يمكن. اي، بالمطب هذا. اي، اتذكر هيك شيء. أوفر، اتذكر. أوفر، أوفر. نعم. خلاص. ما احب هيك اطلع سوالف. بسيارتي، نطلع بسيارتي. شو سيارته؟ الرانج. لا، ايه. من ايه. يلا يا اخي، دبرها بس اليوم. ايه. بس اليوم، بس اليوم. والله العظيم انت الحين مقزز مالتك السيارة، مقززه كلش. عيد اللقطة، عيد كامل، عيد. فيفو، شو وقت تتزوج؟ 2020. ان شاء الله، ان شاء الله. لا تخيل نفسي هذول بالفيسبوك يسالون نفسهم سؤال ويجاوبوه، او بالاكس اكس. اكس، okay. طيب وين كروت؟ ask هذول، شايفهم هذول؟ لا، اقصد جماعة ترى يسال نفسه ويجاوبه. على حسين فيفو، ترى انا اتوسل بيه حتى يطلع بال vlog. اي هاي. okay؟ مو هو لازق لي، انا لازق بيه للعلم. فلا لا حد بعد. سالفة طويلة. رسالة لحسن السلطاني. بما انه حروح مشي الشادرتي وحتى يبدل اللعبة مال فيفو، فيفو طاق، فاريد اوجه فد كلمة يا اخي، اوجه كلمة يعني كلش، تعال يعني في شيء كلش كلش ايع عند هذول ال YouTuber. ينشر فيديو، شباب ماكو لايكات، ماكو سبسكرايبات، ماكو مشاهدات. يا اخي، يعني تعلم انه من تشوف فيديو مو الا يجيب مشاهدات او يجيب لايكات او يجيب السوالف. يعني اول شيء انت منطي محتوى، ها تتونس بيه عالم، اكو ناس تحب هيك محتوى، اكو ناس ما تحب هيك محتوى. ف هذا السوالف مال بكي ما شنو. هسه شوف يعني يا اخي ال YouTuber الباقيين بكل الدول، ها ال YouTuber كلهم داخلين بغير، داخلين شنو؟ ال YouTuber غير دول، ما ولا فيديو شفت واحد يقول وين سبسكرايبات، وين اللايكات، فلا تبكي يا بعد عمري، لانه حسين فيفو لا مو هيك. Running out of time. I وصلنا للشادرتشي. شادرتشي بيها حالي، كل ما اروح له القاه معزل، الحمد لله وشكرا، ما اروح له القاه معزل، الحمد لله الحمد لله. فيفو كل ساعة غير زي شغال مولده بعد ما يسمعوا شيء عن طب المحل هذا حتى نشتري جناط، ماكو جناط، ماكو جناط بعد. هذا على حظنا. خلا وقتك، حوقتك فيفو. فيفو صح يعزمني. لا لا، حلوة حلوة هاي. ايوه. لا لا، نكتة قوية قوية قوية. يعني فيفو حيعزمني همين بعد مصر انه يعزمني فيفو، مصر انه يعزمني. ايش قد احبه فيفو من يعزمني، كلش احبه. طفرة سريعة من رواد للمعهد، ووصلنا هسه للمعهد، و حبيبو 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 حياتي فيفو. okay، مختصر من بيك. مختصر اي. ففيفو هسه راح يعزمني على يعني همين اكل، همين طريق، همين عايف سياراتك بالجراج وهون يظلون. انت اكو واحد يسال شو اسمه القسم؟ سيارة المذيع، سيارة المذيع. فيدوس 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 فيدوس. اسم المسرح. فيوس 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 فيوس. اكثر شيء عندك الفلوس. فيوس. okay اي صح. So don't let me, don't let me, don't let me down. I think I'm losing my mind now. It's in my head, darling. طلع. شبعت بعد شوي؟ اي فشان. سحب شوي كلينكس. يا اخي، هذا الانسان عايش غير هذا الانسان عايش كان هسه، يعني شلون انتقم من عندنا انتقاميه من هاي، تمام، لأن من صف اول لحد الان بس قاعد. شنو هذا؟ موضوعنا اليوم اللي هو يحكي عن هذا، ما شاء الله هواي حكيت مواضيع اليوم. الموضوع اليوم راح نحكي به اللي هو الرئيسي، خلينا نقول عليه موضوع داقني يا اخي، موضوع كلش داقني، اللي هو شنو هو؟ اللي هو انه من امشي بالشارع واشوف هذول تكون يصبغون احذية وجه سوالف، من هذا اللي يصبغ حذاءه واقف هيجي، واقف هيجي دي يصبغون حذاءه، يعني ما يحكي على العالم كانه هو على اساس هيجي فد عظمه الغموض شو يسمونه. وصلت. فيا حنكوش، بما انه انت تتباوع هيجي فانت مو فد حتى يعني شو اسمه تسوي هالحركه مالتك، فبكل بساطة اكو حل اسمه انه تنزع قندرتك وتعطيها ابو شو اسمه حتى يصبغك اياها، تجي وتلبسها، تمام؟ ها وجهة نظر المغاير. جينا المكان اللي نحبه، المكان ابو ال relax، مكان relaxing كل شيء شي. هسه جينا نهاية ال vlog، اتمنى عجبكم ال vlog وضيفونا على الحسابات وعلى في كلش، وتعطوني subscribe، like، bye bye.